قدور نور يا قدور. يا مبروك واش كاين؟ يا الناس راه في الحراك يا قدور، وانت قاعد راقد لهنا يا قدور، علاه؟ لاباس، واش خسرة؟ يا قدور نوض، انا راني رايح الحراك يا قدور، وانت راك قاعد هنا راقد، واش دير انا؟ يا خلاص واش كاين؟ يا قدور نوض الحق. يا اخي كاس افريقيا وديناه، والسارق حكمناه، والخاين عذرناه، خلاص. مازال حاجات ياسر. انا نقول تطوال الخيط يودر الابره. علاه ما تنقصش من روحك شوي، ونقص من روحي شوي، ونفريها بيناتنا الحوار، وفي الاخر نروحوا للصندوق. والله اللي حاجة مليحة هذا الحوار هذا والصندوق، بيه نأمنوا بها بلادنا، صح؟ دير في بالك راني معاك يا الحراك، راني معاك يا الحراك، راني معاك، ويا المنجل يرحم باباك، حش وما تطولش عليا يا المنجل، غير دير مزية.